اه يا حبايب قلبي، زي ما انتم شايفين بقى كده، انا قلت والله ما انا نازله على الارض، انا سقعانه يا اولاد، ومفيش حد في البيت يتغدى اصلا الا انا ويوسف. جايبين لنا معلقتين اهوت، والاكل ده على قد اللي هو بس. ماشي يا حبايب قلبي، والله قسما بالله المحشي والكوسه والبرنجان تحفه التحفات اللي في الدنيا، والشوربه بتاعتنا جميله وزي العسل اهو. ودوت كان الشكل النهائي بتاعنا يا حبايب قلبي النهارده. اتمنى منكم كده ان انتوا تشاهدوا الفيديو كله على الاخر، وتبقى حاجه خفيفه ولطيفه على قلوبكم يا احلى اخوات في الدنيا. بحبكم في الله، وشاهدوا لي بقى الفيديوهات للاخر وشهيصوني وروقوني وحطوا لي لايك والاشتراك، ومع الف سلامه. احلى اخوات في الدنيا. صباح الخير يا حبايب قلبي، كل سنه وانتم طيبين وجمعه مباركه عليكم يا رب، وعلى اسرتكم السعيده. احنا النهارده الساعه الجمعه الصبح كده، فقلت ايه ما اقوم من الصبح بدري اعمل شويه المشي دول معاكم يا حبايبي، عشان تبقى جمعه مباركه عليكم كده، وكل سنه وانتم طيبين وفي صحه وسعاده وسلام. اهو التسبيكه بتاعتنا زي ما انتم شايفينها كده ما شاء الله متسبكه وجميله اهيت. ماشي، ودي الكوسه بتاعتنا مقوراها وغسلاها، شوفوا ناشفه وزي الفل اهي. ودي البرنجان بتاعنا برده زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، والرز بتاعنا غسلته كله، حاجه جاهزه ومية مية. بسم الله الرحمن الرحيم. وحشين كتير يا احلى اخوات في الدنيا والله. نحط رز كده واحده واحده الاول، نشوف هنعوز ولا لا، ولا اقول لكم توكلوا على الله. الخضره بتاعتنا الاخرى مغسوله ومتصفيه ومية مية. كل حاجه ننزلها كده مع بعض. انا بحب المحشي بتاعنا تبقى خضرته كتير وحلو ومتظبط كده. بسم الله الرحمن الرحيم، يا بركه بسم الله. قلنا بقى نقوم نحشي بدري كده قبل ما الجمعه تشتغل، علشان لما يطلعوا من السهره باذن الله يلاقونا مخلصين المحشي بتاعنا، مروقين الدنيا كده ومظبطين ايه الحلو والاحوال. اهو يا حبايبي، المحشي بتاعنا لسه ما حطيناش عليه الشوربه ولا ولعنا عليه، والله العظيم وريحه الخلطه جميل. نجيب بقى من تحت كده لفوق عشان الصلصه من تحت، وكل حاجه ايه تبقى مع بعضها. مفيش حبايه رز تسيبيها الا لما تشربيها الصلصه بتاعتها والخضره وكده، عشان تبقى المحشيه بتاعتك متطعمه من كل حاجه معاكي، وتبقى زي العسل كده وزي السكر. اهم حاجه يا حبايب قلبي بقى اللي وصل لعندي هنا كده ما ينساش لايك والاشتراك، واللي مش مشترك في القناه يشترك واول مره يشوفني اهو. يا رب بس المحتوى بتاعي يكون سهل وبسيط وبيعجبكم، يعني عاوزه بس كده يعني ايه حاجه تكون انتم مبسوطين مني بس والله يا اخواتي. زي ما انتم شايفين كده. ماشي يا حبايب قلبي، هنبدا بقى نعبي الكوسه بتاعتنا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. الكوسيه بتاعتك او البرنجانه بتاعتك ما تملاش قوي، علشان لسه ايه تستوي معاكي وتاخد راحتها كده. انا كنت عاوزه احشيهم بالليل والله، بس قلت ايه مش مشكله، عما لسه هنولع اللحمه وتتسلق وكده، مش مشكله هنكون عملناهم عبيناهم. انتوا عارفين ان الكوسه والبرنجان ما باخدوش حاجه، كان لو الكرنب كنت عبيته معاكم لفيته معاكم على بيات. البرنجان الكوسيه بتاعتك كده ايه تخبطها كده في الحله علشان الرز بتاعك ينزل تحت. انا رصت بس هنا الوقت كده لعند ما اخلص، واقوم قايمه بقى معبياه مظبطه في الحله بتاعته.
اهو يا حبايب قلبي، شوفوا كوسيه جميله وزي العسل ازاي، زي ما انتوا شايفين كده اهو، واحده واحده كده. واللي بيشتري بقى الكوسه يقول مثلا انا هجيب الكوسه الكبيره علشان ما تاخدش معايا وقت ولا كده، لا والله عادي، ما بتاخدش اي حاجه اهي، بس بتبقى في الاكل شكلها جميل وظريف وزي العسل. اهي يا حبايب قلبي، هعمل شويه كده برده عشان ما اطولش عليكم، وهرجع لكم تاني برده اول ما نيجي نبدا في البرنجان. ماشي يا حبايب قلبي؟ اه يا حبايب قلبي، زي ما انتوا شايفين كده الكوسه بتاعتنا خلصناها اهو، هنرصها بقى في الحله اهو. زي ما انتوا شايفين كده، نميل بس الحله بتاعتنا كده شويه علشان ما تقعش. في ثانيه، زي ما انتوا عارفين الكوسه والبرنجان ما باخدوش تعبيه. نولع بقى كده على ايه، على اللحمه تتسلق، وبعدين ناخد الشوربه بتاعتها. اهم حاجه تنيمي الحله بتاعتك بس كده شويه لما تنزلي الكوسه فيها، وبعدين توقفها بقى وتظبطي الدنيا انت براحتك كده. اه زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي. حله الكوسه بتاعتنا بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده، زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي اهي. ماشي، نبدا بقى نحب البرنجان بتاعنا ونرصه هنا كده لما نجيب له الحله بتاعته. لما اخلص برده البرنجان هوريه لكم برده يا حبايب قلبي. ماشي اهو يا حبايب قلبي، بقى زي ما انتوا شايفين كده اهو، نرصه بقى كده. البرنجان بتاعنا خلص اهو، والفلفل خليه في جنب كده اما نخلص. اهم حاجه ان احنا نميل الحله بتاعتنا كده علشان ايه، لما البرنجانه اللي تحطها ما تقعش معاكي. الكسل وحش يا اخواتي، مكسله اقوم اجيب حله تانية. حته ساعه قوي يا ولاد والله، قلت والله لا حاشيه وحاطه على وش الكوسه لما اخلص اهو. زي ما انتوا شايفين كده الكوسه والبرنجان زي ما بقول لكم من ساعتها ما باخدوش ايه تعبيه حاجه اهو. اهم حاجه تكوني بس انت مقوره وعامله التسبيكه بتاعتك وكل حاجه جاهزه، ما باخدش وقت. نقوم بقى نولع اللحمه تتسلق وناخد الشوربه بتاعتنا ونحط منها بقى ايه على المحشي كده عشان تبقى حلوه وجميله. بس يا محمد انا بسوي اهو، ما انت تاخديه وما تاخديه، احنا مش هنعمل حله تانية. صح يا ولاد؟ فالحته ساعه كده ايه، زنقوا في بعض عشان تطفوا بعض. تعالي انت صغنونه كده تشغل الدنيا. زي ما انتوا شايفين كده بقى يا حبايب قلب اهو، هنفضل نزنق فيهم لما ياخدوا شويه البرنجان عشان ما نعملش حله تانية. الموضوع مش مستاهل، ده هما 3 أو 4 زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب.
طب احنا عاوزين نحط قرن فلفل هنا عشان يديله طعم وخليه 100 100 كده. هنقوم جايبين قرن فلفل زنقينه هنا، ماشي؟ الزنق يا اخويا. وقرن فلفل مثلا زنقينه هنا. اصبر لما اخلص. اهو يا حبايب قلبي في نفس الوضع برضه في الكوسه. قرن نزنقه هنا وقرن هنا اهو وقرن هنا. يبقى طعمنا الحله بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده بالبرنجان بالفلفل، هنا قرنين وهنا قرنين اهو زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. اللي كان الشكل النهائي بتاعنا اهوت بعد المحشي ما خلص، ماشي؟ وهنقوم بقى نحط عليه كده الشوربه بتاعتنا ونولع عليه، وهرجع لكم تاني ونمشي خطوه خطوه مع بعض. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين بقى اللحمه بتاعتنا حطينا لها الشوربه اهي، طماطمايه وبصلايه وحته فلفل اهو، والميه قايمه تغلي ننزل بقى باللحمه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي اهو. اما الشوربه بقى اللحمه بتاعتها تعمل، نقوم بقى واخدين منها وساقطين فين في المحشي اهو، عشان المحشي بتاعنا يغلي ويبقى جميل. لما تكون الشوربه سخنه بتخلي المحشي يقوم معاك على طول. خلي بالكم احنا لسه بدري، يعني لسه الساعه 10، لسه ما صحتهمش عشان يروحوا يصلوا اهو زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي اهو اهو. لما تقرب بقى تغلي وتستوي كده وتبقى حلوه هوريكم اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين بقى كده الكوسه بتاعتنا اهيت اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. نسقى الشوربه بتاعتها اهي، ماشي؟ البرنجان بقى يا حبايبي انا كنت سقيته وانا مش معاكم عشان كانت امي بتكلمني في التليفون، فسامحوني بقى يا حبايب قلبي. كنت انا عاوزه بقى اعمله معاكم اسقيه معاكم، بس انا اوريهولكم دلوقتي يعني. فكانت امي بتكلمني في التليفون فقلت بقى مش مشكله، حبايب قلبي يستحملوني ويستحملوا ايه زعل. كن امي يعني انتوا عارفين يا حبايبي ما ينفعش الا الام اهو. اكمني بقى انا عايشه غريبه، كل شويه يا عيني بتتصل عليا بقى مفكره ايه لو ما كلمتنيش كل يوم ولا كل كام مره في اليوم بتبقى تتجنن عليا انا وعيالي. هي متصله بقى، عيالك صحيت؟ قلت لها اه ياما. راحوا يصلوا؟ قلت لها اه ياما. انت بتعملي ايه؟ قلت لها كنت هصور البرنجان وانا بحط له الشوربه واولع عليه. قالت لي ماشي. فضلت بقى تتكلم فيها شويه، فقلت بقى عشان ما اتاخرش انا اولع عليها انا. زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي الكوسه بتاعتنا حطينا لها ميتها اهو، وهنولع عليها بقى ايه علشان تستوي وتبقى 100 100 كده. احنا كده خدنا الشوربه بتاعتنا اهو اهو زي ما انتم شايفين كده. نزودها بقى الميه بتاعتها كمان شويه عشان تبقى حلوه، ونخلص بقى وننقل الحلل بتاعتنا على الرخامه، ونمسك البوتاجاز بتاعنا نديله غسله محترمه كده، ويبقى كده خلصنا الغدا بتاعنا وكل حاجه خلصت اهو يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين بقى كده انا قلت والله ما نازله على الارض انا سقعانه يا اولاد، ومفيش حد في البيت يتغدى اصلا الا انا ويوسف. جايبين لنا معلقتين اهوت، والاكل ده على قد اللي هو بس، ماشي يا حبايب قلبي؟ والله قسما بالله المحشي والكوسه والبرنجان تحفه التحفات اللي في الدنيا، والشوربه بتاعتنا جميله وزي العسل اهو. ودوت كان الشكل النهائي بتاعنا يا حبايب قلبي النهارده. اتمنى منكم كده ان انتوا تشاهدوا الفيديو كله على الاخر، وتبقى حاجه خفيفه ولطيفه على قلوبكم يا احلى اخوات في الدنيا. بحبكم في الله، وشاهدوا لي بقى الفيديوهات للاخر وشيصوني وروقوني وحطوا لي لايك والاشتراك، ومعاكم سلامه احلى اخوات في الدنيا.